السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله ومسهلا وحياكم الله بفيديو جديد. معنا عبد الله الغفيص، واليوم معاي مكنسة ذكية من ايكوفاكس، مكنسة او روبوت ذكي بالاصح، اثنين في واحد، يعتبر مكنسة وممسحة بنفس الوقت، مع مجموعة مزايا وتقنيات تنظيف وسهولة بالتحكم من جوالك، وتتخطى او تتفادى العقبات اللي قدامها وغيرها من المزايا اللي بتكلم عنها اليوم في هذا الفيديو. اهلا وسهلا من جديد. وصار لي فتره ابحث عن مكنسه ذكيه، جلست ابحث واقارن واسال حتى اخذت هذا النوع ديبات اوزمو تي 8. طبعا اشتريته من امازون السعوديه، وشفت انه في موجود حتى في امازون الاماراتي، واكيد بحط لك الروابط بالوصف. صراحه كان يهمني الشكل يكون جميل، كذلك جوده التصنيع تكون عاليه، يكون فيها تقنيات ممتازه، واضمن انها بتكفيني مده طويله ما احتاج اسوي ترقيه بعد فتره. فاول شيء التركيب والتشغيل كان سهل جدا، ولكن خليني استعرض معك محتويات الصندوق. فيجي عندك هنا المكنسة نفسها، ومعاها الفرش حقت التنظيف، وكيبلين للكهرب ثلاثي وثنائي، وقاعدة الشحن والتوقف. كذلك في مجموعة من قطع الغيار مثل فلتر الهواء، الفرش الممسحة القابلة للغسل، كذلك مجموعة للاستخدام مرة واحدة. فأيضا تواجد مثل هذه القطع كانت لفتة جدا ممتازة من الشركة. طبعا من أول ما استخدمتها واضح جودة المنتج العالية من ناحية الخامة، كذلك التصميم. ولو تلاحظ معي هنا عندك كاميرا وحساس الليزر اللايدار، واللي من خلالها بتتعرف على الأجسام بحيث ما تصدم فيها وتنظف وتبعد عنها. ولو كان في كيبل أو شاحن أو لعبة أو كرتون أو أي جسم موجود عندك على الأرض وحصل إنها ما قدرت تتفاداه، فالحساسات اللي فيها والذكاء الاصطناعي بيتعرف عليه عشان المرة الثانية يتجاوزه. ولو ما قدر يتجاوزه ولا تعلق أو صار مثلا يعني إنه الروبوت أو المكنسة محجورة بين قطع، فالمفترض إنه يرسل لك تنبيه ويطلع صوت حتى تجي تشيلها أو تجي توخر، خلينا نقول العائق اللي أمامها بشكل يدوي، لكن ما صارت معاي للآن. والمكنسة فيها بطارية بقوة 5000 ملي أمبير، وبتشتغل لمدة 3 ساعات متواصلة خلال الشحنة الواحدة بالقوة الطبيعية. يعني مو استخدام عالي للشفط مثلا، لكن 3 ساعات ثم بترجع تشحن وتكمل مرة ثانية. وهالرقم أشوفه ممتاز جدا مقارنة مع المكانس الذكية. وطبعا بما أنها ذكية وفيها مجموعة تقنيات، فأكيد أنك تقدر تتحكم فيها من خلال التطبيق بشكل كامل، تتحكم بالخريطة، بأوقات التنظيف، بقوة الشفط والمراوح، كذلك الخزانات ومستوى الموية اللي تنزل، تبيها خفيف عادية أو بشكل عالي. طبعا التطبيق متوفر للأندرويد وكذلك للآيفون، وبحط لك الرابط بالوصف. صحيح ما في عربي، لكن استخدامه سهل، في توضيحات، في شروحات مصورة وكذلك بالفيديو، فما أتوقع أنك راح تواجه مشاكل معاه. وتحتاج بالبداية أنك تخلي المكنسة تاخذ لك الخريطة أو ترسم الخريطة. طبعا مع ميزة الكاميرا وحساس الليزر، فالمكنسة ممكن أنها تاخذ لك خريطة كاملة للبيت، وهذه ميزة رهيبة جدا. من خلالها بتقدر تتحكم بالمناطق اللي تبيها تتنظف، أو الأماكن اللي ما تحتاج تنظيف، أو تحدد أماكن مثلا تمنعها من الدخول، أو تحط لها حدود أنه أبي التنظيف يكون في هذا المكان. أيضا تقسم الأدوار أو بين الغرف، وكل مرة تعطيك تقرير عن التنظيف لكل جزء أو غرفة أنت محددها. كذلك لو تبي تقول لها نظفي الجزء هذا فقط من الغرفة أو غرفتين والصالة لا تنظفينها، وغيرها من الاستخدامات المفيدة اللي بتكتشفها مع الخريطة. كذلك ترسم لها مسار محدد أو تختار لها أوقات بشكل متكرر، يعني تسوي لها جدولة أسبوعي يومي، تطلع وتنظف حسب الجدول المرسوم، وكله بتحكم كامل من خلال التطبيق. طبعا المكنسة بتنظف وتمسح بنفس الوقت، وفيها أكثر من وضع، مثلا بتتعرف مباشرة على الموكيتة والسجادة اللي عندك وتنظفها لك. وأعجبني إن قوة الشفط بتزيد لما تكون على سجادة مثلا، أو لما تخلص منها بترجع للوضع الطبيعي. كذلك فيها الوضع العادي اللي إنه يكنس لك وينظف الأماكن العادية بدون السجاد ويتجاوزها، مثلا ينظف لك الباركيه السيراميك فقط حسب رغبتك. وميزة التعرف فيها على السطح أشوفها ممتازة جدا وعملية. وإذا خلصت من التنظيف فمباشرة بترجع للقاعدة أو البيت الخاص فيها، وبس تعطيها أمر تنظيف أو يكون أمر مجدول لها بتطلع من جديد، وخلال هذه الأثناء بتقعد تشحن البطارية. أيضا لو لاحظت معي فالمكنسة فيها كاميرا من خلالها بتقدر تشوف البيت لو كنت خارجه من خلال التطبيق. برضو عندك سجل كامل من خلال التطبيق يوضح لك أوقات التنظيف، التواريخ، الخريطة وكل شيء، وتقدر ترجع لها بسهولة
بسهولة. أيضا فيها ميزة الربط مع المساعد الشخصي جوجل أسيستنت أو أليكسا، وتقبل الربط أيضا مع أكثر من جهاز، مو شرط أنه جهاز واحد، ممكن يكون عندك أكثر من جهاز بالبيت وتتحكم فيها بنفس الوقت. طبعا السعر 2599 ريال، وهنا شخصيا أشوف السعر مرتفع شوي خاصة للناس اللي ما تبحث عن كل هالمزايا، وتمنيت لو فيها ميزة التفريغ التلقائي بدل ما أنك تشتري القطعة الخاصة فيها بشكل منفصل. فدافع هذا السعر المفروض أنك وفرت لي هذه الميزة أو عطيتني القطعة مع الكرتون مثلا. لكن بشكل عام شايف أنها ممتازة. التنظيف كمزايا كسهولة في التحكم، يبقى موضوع السعر هو اللي بيحدد خيارك وقرار الشراء. فباختصار هذه تجربتي ومراجعتي للمكنسة الذكية أو الروبوت. يكنس ويمسح. حتى موضوع الصوت أذكر أحد المتابعين سألني عنه، الصوت ما هو ذاك المزعج، يعني أقل إزعاج من صوت المكنسة العادية. فأتمنى أن هذه المراجعة والتجربة أفادتكم. شاركني بالتعليقات رأيك، ولو جربت نوع ثاني إيش المزايا اللي كانت موجودة فيه، وكذلك السعر، خل الكل يستفيد. لا تنسى الاشتراك واللايك، وأشوفك في فيديو جاي، والسلام عليكم.